حلوة العينين ما يبلى، والحسن في القدس أبقى الله فتنته، يعلو على الحسن في الدنيا ولا يعلى. والقدس لا تلد المولود إن ولدت إلا كبيرا له رشاشه كهلا. وتعرف القدس شما من يمر بها إن كان نسل بعيد الأصل أو أهلا، أو من أتاها وريح الظلم تدفعه بحرا بليل إلى مينائها نقلا. وفي الشتاء تمد الكف حانية لكي تمسح في الحارات ما ابتلى، وحين تؤذى تقوم الليل واقفة تدعو لمن في سجون الظلم والقتلى. كل العواصم من رمل ومن حجر، والقدس قد نبتت من دونها فلا، وشعبها الرائع الجبار يحرسها، والقوس في يده تستعجل النبلة. له 30 روحا لا يموت بها، ويبدل الشكل شكل الجسم إن ملا، كالجن يبدو قتيلا وهو مبتسم، ويضغط الفك لا يبدي إذا اعتلى. يكون في العشق وردا أو يكون إذا نادى المنادي ألا فلتركبوا نصلا. في خصره سيفه يمناه تعصره، وإن رأى القدس نادت أينك استلى. فحل وأنجب فحل كان أنجبه من بنت فحل، وفحل خالها فحلا. من ذا الذي قال إن القدس عاصمة لمن أتى من شتات الأرض محتلة؟ سكران كان وما يدري، وقد عبثت به الشياطين ماذا قال إذ زلا. أملى وساء الذي أملاه إذ كتبوا، ولن يكون وحق الله ما أملى. فليكسر الترام في كف أصابعه لكي يعد وتبت كفه الهولى. 70 عاما وكأس الذل في يدهم، ونحن من عرب لا تشرب الذل. 70 عاما وما كلت عزائمنا ولن تكل، وأخذ الله من كلا. ونحن أدرى بني الدنيا بقصتنا، ووحدنا نملك المفتاح والحل. فمن هم حين هذه القدس تسألهم؟ وتعرف القدس من سكانها الأصلى؟ ونحن أبناء بطن القدس، سرتنا في حجرها قطعت والشاهد المولى. ومن له خصلة صهباء مائلة على الجبين، ووجه يشبه الطبلة. لم يلمس القدس أحجارا مرصعة، ولم يمرر على حصبائها رجلا، ولم يرى الطفل كيف الله يجعله إذ عمره سنة من أجلها كهلا. ولم يجرب على أبوابها مثلا رسم الهلال على قباتها طفلا. ولم يرى الشهداء الله يرحمهم ماذا يقولون في توديعها قولا. ولم يرى القدس كيف النوم يهجرها إن مر مغتصب في شارع الليل. ما مص في شهوة مستعجلا شفة لأكؤس السوس والخروب إذ تملى. ولا أهاج أذان العصر مهجته إلى الصفوف ولا في عمره صلى. وسوف نبقى بها ما لاح في فلك نجم وما قمر في ليلها هلا. وسوف إن أعلنوا يوما نهايتها نقوم من موتنا في وجههم نملا. وسوف نبقى ليبقى الله يتعبهم بنا ليضحكنا سبحانه جل. من مات منا ستحمي القدس زوجته، وإن يكن دون زوج أمه الثكلى. ومن لم تجد يده في الجيب قنبلة رمى عليهم ليبقى حافيا نعلا. قصيدة القدس الشاعر الجزائري الحر ابن الحر الرجل ابن البطل محمد جربوع الله يعلم. دار القصيدة هادية في 70 سنة استعمار